يقول لك. ايه. سامعينها. شو؟ قفيلي. شو قال؟ يقول لك وسفه تردت حضنك حلال يصير، رفضتيني على واحد يعشق السهلة، ضوى انت ويندل ظلمتك وين، انا ما اعرف ادق شباك واوصله، انا بنادم اريد تكون الشمس فوقاي، انا بنادم اريد الناس تشهد له، انا بنادم صدق من مستحاه يذوب، مو مال واحد يحط عينه بوجه كحلة. الله. تردينا لكن اعرف نوايا النار اش ما تاكل حطب تكبر بشمله، ولا همك اش لابس والثقل مريوت، المهم عندك حضن يتحقق بزله، ويا كثر سوالفك لو مر خريف الليل، ومن يبدا الصبح بسوالفك قلة، ولك انا ادري الشرف، انا ادري الشرف ما راقب الناطور، والمثلك ما تهم والمستحت فله، وللشبهك رخيصة اش ما اغليها، ما تهوى اللي يحط بالزفه طاريها، تضحك للنجم ممتانية الشباك، ويا هليتن من بحر معانيها، ولك مو مثلي، ولك مو مثلي ترى يعوفوك، لكن مجبور غراني وجه ضيج، شمس انت وهم يخلص وقت فيج، يا بنت الناس، يا بنت الناس الشرف مريود يخلي بكل وجه لمعة، ما تسوى البنية شوي اذا ما عندها اي سمعه. الله. ما تسوى البنية شوي اذا ما عندها اي سمعه. الله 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 عليك. مشاعر. والله الشعر يفوز، انا مصدومة. انا والناس والمتابعين مصدومين يا عمي، والله طلعت شاعر، شو حلوة.